الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، من أهم الأمور التي تعدل ميزان الأسرة وتحدث لها الاستقرار والسلام أن يراعي الوالدان الله عز وجل في أولادهم. ولكن ومع الأسف، ولا نخفي هذه الحقيقة التي يعرفها الكثير منا، أن جو البيوت اليوم فيه الكثير من الاضطرابات نتيجة الانفلات الأخلاقي الحاصل من جهة الأولاد، والسبب في ذلك القصور الحاصل في التربية من جهة الوالدين. فالآباء والأمهات انشغلوا اليوم بجمع الأموال وتركوا أبناءهم وبناتهم فريسة لوسائل التواصل وأصدقاء السوء، الأمر الذي انقلب في النهاية إلى وجود جحود وعقوق من الأولاد تجاه الآباء والأمهات. ومن هنا كان لابد أن نذكر الوالدين بالمسؤولية التي وكلها الله عز وجل إليهم تجاه أولادهم. فالله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. ويقول تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. فيا كل أب ويا كل أم، أولادكم أمانة في أعناقكم حتى تستقيم أموركم وتسلم أسركم. وأهم الحقوق الواجبة للأولاد أن يهتم الوالدان بتعليمهم القرآن وتأديبهم بأدب الإسلام. فقد سئل سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقيل له: ما حق الولد على أبيه؟ قال: أن يحسن له اسمه، وأن يختار له أمه، وأن يعلمه القرآن. ذلك لأن القرآن نور، فإذا حفظ الابن أو البنت القرآن نشأ وتربى على الأخلاق الفاضلة والسلوكيات الحميدة. كذلك يجب على الوالدين أن يكونا قدوة صالحة لأولادهم، لأن الولد ينشأ على ما رآه في بيت أبيه وأمه، فإن كان الوالدان صالحين كان الولد صالحا، وإلا فلا. وصدق من قال: وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. كذلك يجب على الوالدين مراقبة أولادهم والتعرف على أصدقائهم، لأن الصاحب ساحب والمرء على دين خليله. وهنا أقول: ما المانع في أن يكون الأب صديقا لابنه والمرأة صديقة لابنتها؟ هذا من شأنه تقوية الرابطة بين الطرفين، وأيضا التعرف على المشكلات وحلها. وأختم كلامي بالتنبيه على أمر مهم أظن أنه يحدث للأسرة المزيد من الهدوء والاستقرار، ألا وهو ضرورة التسوية بين الأولاد في المعاملة، سواء في النواحي المعنوية أو المادية. نعم، يجب أن نعترف ونقر أن من أكثر الأمور التي تحدث الاضطراب والخلل في الأسرة عدم التسوية بين الأولاد في المعاملة، وهذا أمر حذر منه الشرع الشريف. فعلى سبيل المثال، فيما يتعلق بالنواحي المعنوية المتعلقة بمسائل الملاطفة والملاعبة مع الأولاد، يروى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في مجلسه ذات يوم مع أصحابه، فإذا بولد صغير يدخل المجلس، فإذا بوالد هذا الطفل يهش له ويفرح ويسعد ويأخذه بين أحضانه ثم يجلسه على فخذه. وبعد وقت قصير دخلت بنت نفس الرجل، كل ذلك ورسول الله صلى الله عليه وسلم يتابع الأمر.
دخلت بنت نفس الرجل، فإذا بهذا الرجل لا يأبه لها، وإذا به يجلسها بجواره هكذا. هنا التفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بنظرة غاضبة، ولكنها نظرة المؤدب والمعلم. نظر إليه وقال له: يا أخي، هلا أجلستها على فخذك الأخرى؟ كذلك أيضا في النواحي المادية نجد لرسول الله صلى الله عليه وسلم موقفا في ذلك، عندما جاءه سيدنا بشير بن سعد يستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في أنه سيعطي لابنه النعمان بستانا، ويريد أن يشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك. هنا سأله رسول الله سؤالا مهما، قال: ألك أبناء مثله؟ قال: نعم يا رسول الله. قال: أكلهم أعطيته كما أعطيته؟ قال: لا. قال: إذن فلا تشهدني، فإني لا أشهد على جور. وفي الختام إخوة الإسلام، نسأل الله العلي القدير أن ينجحنا في أبنائنا، وأن يجعلهم من أهل الصلاح والفلاح والنجاح، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.